المعمول بثلاث حشوات: الفستق، الجوز والتمر. كلش سهل، هش وطيب، وصدق ما ينشبع منه. الحشوات نزلتها فيديو وحدها. كاسة خليت زبد يكون بدرجة الحرارة الاعتيادية، ضفت له بيضة، حليب، شوية خل أبيض و baking soda. بعدين ضفت الشكر والسميد وعجنتها زين. ضفت الطحين، واني أحب أعجنها بمي الزهر. خليتها بالثلاجة بين ما حضرت الحشوات. استخدمت خاشوقة صغيرة حتى أتأكد كلهم يطلعون نفس الحجم. فتحتها بإيدي وخليت الحشوة، لميتها من الجهات وتأكدت انسدت زين وكورتها. ونفس الطريقة استخدمت الحشوات الجوز والتمر. رتبتهم بالقالب واستخدمت القوالب البلاستيك للتزيين لين تكون سهلة الاستعمال، بس تقدرون تسووها بالشكل اللي يعجبكم. شويتها بالفرن مدة 15 دقيقة على درجة حرارة 380 فهرنهايت. بس بالعافية.